هل تحب صدام حسين؟ احبه، اي احبه. ما هي الصفات التي أحببت صدام من أجلها؟ شجاع وجريء وسبع، احنا نسميه سبع بالعراقي، ومخلص. كان من عرض الايام اللي عرفته مخلص لاصدقائه ومخلص لحزبه ولبلده. لو خيرتك بين بول بريمر أو صدام حسين، من تفضل أن يحكم العراق؟ صدام، صدام حسين، صدام حسين، صدام حسين. كل العراقيين مناضلين إلا اللي خان تربة الوطن، فدفعوا ثمن العراق دم.